السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، معكم فارس واليوم جبنا لكم حموده وراح نديرو فيديو نقيمو فيه شخصيات تاع One Piece. يعني دوك حنا نحطو راينا وكاين شخصيات ظهروا في حلقات. انت واش من حلقات هاكاس تاع البرمائيين؟ تاع البرمائيين. بصح انا جبت شخصيات تسمى بعد الرسوم، انا نقيمهم، لا ما يعرفهمش تسمى شخصية لا عشان ما يعرفهاش نقيمها وحدي. هنا نبداو بالشخصية الاولى اللي هي راح تكون لوفي. دوكا حنا قد عندنا شخصية، قد عندنا شخصية، عندنا تقريبا 30 شخصية. نحاولوا انه تسمى نوازنوا، مثال في الاسطوريين تسمى نقولوا شخصية اسطورية نحطوا 6 والله 7 والله ما على باليش. عندك هنا في الممتاز الثاني نحطوا 6 7، تسمى نحاولوا نوازنوهم. مثال في الزبالة هذيك لازم نحطوا 6 شخصيات زبالة. طب راسك كيفاه تجيب باش ما نكونوش تسمى شخصيات تسمى مليح وكون نحطوهم الفوق. اسطوري واش تقول؟ اسطوري تاع توافق خلاص اسطوري. شوف دوكا مثال لوفي انا حاطينه الاول هنايا، لا كانت شخصية سما هو الاول، لا هنا لوفي راه هو الاول، المركز الاول. كي تكون مثلا نقولوا ساندي المركز الثاني، هاو هنا فهمتني. ساندي واش توافق؟ اسطوري والله ممتاز؟ انا نقول اسطوري. ممتاز اسطوري ساندي، توافق ساندي اسطوري. هيا روح سينغوكو واش تقول؟ جيد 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 سير. وكاين شخصية مليحة يقدر يكون شخصية خير منه طيح في السيئة. جيد جيد ديرو جيد. هيا روح جيد. لاو ممتاز. لاو انا ثاني نقول ممتاز. فيفي شخصية فيفي نقول انا جيد. جيد جيد حطها جيد. هيا روح جيد. دوكا جيد اما تكون خير من سينغوكو ولا مش خير من سينغوكو. انا نقول خير خير خير. تشوبر ممتاز، مش لدرجة اسطوري بصح ممتاز ممتاز ممتاز. حطوه. انا قلت لا حطوه جيد، لا حطوه ممتاز. اذا حطينا جيد يجي خير من فيفي باينة. خلاص ديرو جيد parce que كاين شخصيات بزاف. ها دير جيد. ريلي ريلي اسطوري اسطوري. بصح وين نحطوه؟ نحطوه خير من سينتي. اللحية البيضاء اسطوري. انا نقول ممتاز. ممتاز يجي هو الاول، يجي خير من لاو. بيج مام بيج مام. شوف انا نقول لك سيء والله زبالة، دوك تدبر راسك وين تحطها. خير سيء. اني حاسه سيء سير حاسه تقلب الحلقات تاعها مليح. هاي روح حطوها سيء. هذه تخميمه غير الماكلة من دوك انا قلتها لك. بوا هانكوك، بوا هانكوك هي باهيه تاع ممتاز. اي انا نقول هنا، انا نقول هنا. شوف نقول هنا خير من سينغوكو. تجي هنا اكاينو. اكاينو دوك حنا نكرهوه. زبالة زبالة. لا لا عطيني ليه قلت زبالة؟ لا كاين سبب. دوك الناس كلها ليه يكرهوه؟ يفلط الحلقة يقلبها مش مليح. ليه؟ ليه قلت زبالة؟ مش مليح. دوك انت عندك سبب ليه قلت زبالة. ما عجبنيش. مش يعني قتل ايس؟ واعر بزاف. شوف انا ندير لك رايك parce que انا ما نحبوش. هو كشخصية ما على باليش كاريزما تاعو مليحة، بصح نقول لك حنا نكرهو parce que قتل ايس هكذاك. كوما ممتاز. انا ممتاز ممتاز بصح يكون سما يكون بعد لاو. لاو خير. مارشال ديد. زبالة زبالة زبالة. هذا يكون السبب تاع ايس وكون يقولوا زبالة. كي تكون الشخصيات المفضلة عندك ايس هكذاك. روح نجيو جيمبي. جيمبي ممتاز ممتاز ممتاز. نديرو ممتاز خير من كوما. نديرو خير من كوما خير من لاو. لا لا انا يعجبني لاو خير بكل صراحة. خلاص دير. انا بس ما شفتش لاو مليح. طابو جيد. تاكد. ما قستو انا نعرف به. مازلت ما لحقتش حق الرسم. انا نقول ممتاز. دير. ممتاز نديروه هنا. اي حطيته. لا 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 هنا هكذا مليح. ايس اسطوري. اسطوري سير. بعد لوفي. لا لا انا نقول هنا بعد سينجي. لا لا بعد سينجي. سينجي خير منه. انا بالنسبة لي سينجي خير. روح معليش. شخصيته المفضلة. ديرو بعد سينجي. نديرو قبل سينجي هنا. بصح سينجي خير. اصبر دوك حنا نتفاهم. دوك انت ايس ليه تحبه؟ هو شوف عقليته متهور من الاخر، هو اللي دار روحو. ايه ها مليح. خلاص ندير لك رايك. جريء. ندير لك رايك، ندير لك رايك كيما انت درت لي رايي في البيج مام. زورو اسطوري. باينة اسطوري، عندك شك؟ اسطوري. يتحط هنا زورو. زورو هنا. روبين ممتاز جيد. روبين نديروها مش اسطوري. مش اسطوري. على بالي مش اسطوري. ديروها هنا. ندير جيد هنا. ديروها جيد خير منهم وخلاص. باقي باقي جيد جيد مع الاخر. هنا ماركو اسطوري الاخر. لا لا ديروه ممتاز. ممتاز مع الاول شوي. هكذا ثم. هكذا ولا ما كاينش مع الاول، هذوك كل مليح. هكذا ولا هكذا. هكذا. يا خلاص زبالة. بصح انا كي درنا زبالة، زبالة وينها ازبل واحد فيهم؟ هذا زبالة. هذا هو ازبل واحد فيهم. بصح كاين خير من مارشال دي تيتش، واحد يعطر. لا ازبل واحد فيهم سميتها هو الاول. لا ازبل واحد فيهم نديرهم منا. اصب. جيد ممتاز جيد. وين نديرو؟ نعم. ديرو. قبل تشوبر. لا روجر اسطوري. لا مش اسطوري، ما يبانش بزاف. دوكا الشخصيات ما تبانش بزاف، ما يبانش بزاف. صح باين يكون بان كان اسطوري. شوف نديرو قدام اللحية البيضاء. انا نديرو هنا المنافس تاعو، نديرو هنا هكا. دوفلامينغو. نعرف دوفلامينغو. شوف نديروه جيد. بصح بالك بدي جيد والممتاز. انا حطينا بزاف شخصيات. هذاك شغل شخصية شرير، هو مش سيء، مليح، شخصيته مليحة، شغل يجسد معنى الشر، شغل هكذا الشر تلقاه فيه، فهمت؟ شغل هو شرير هكذا، شغل كي تشوفوه هكذا تلقاه سما شرير، صح؟ مليح هكذا. انا نقول شوف يا جيد يا ممتاز، انت دبر راسك. جيد. حطوه هنا. هذا دير الجيد. شوف الجيد من ضوك ما نزيدش نحطوه. حبس خلاص، حبسنا ريقل واحد. حبس. واش تريقل؟ حبس. لا خلاص. ما حبس. واش راح تحطها هذه؟ حطها سيء. ما تحطيش سيء خلاص. بزاف جيد. خلاص جيد خلاص. شوف هنا جيد واحد ما نزيدوش نحطه. لقيت وحده. ما وحداش. هذا الصامت هذا هبطه. حطوا سينغوكو مليح. الله غالب شخصيات كل مليح. شحال نديرو لهم حنا؟ هيا روح نجيو كايدو. كايدو نديروه ممتاز. كايدو ممتاز. كايدو هنا. كايدو نحطوه هنا. هيا معليش كايدو. هذا ديرو سيء. ديرو سيء. مليح. ديرو سيء بك. خلاص حطوا اخر واحد، حطوه جيد. خلاص اخر واحد حطوه جيد. حطوه هنا. هاي تعمرت ما قدرناش. الله غالب. شخصية سيء. ديرو سيء. لا مليح. كيما هذا راه زبالة. هذا سيء. ما هوش زبالة. زبالة. كي عاش. لا هو الوان. شوف هو شغل عاون بصح كي عاش الوان حنا. سيء. لا عاجبني شخصيته. وين شخصيته؟ زبالة. الوان وهذا سيء. سيء. يدعم الالوان. صح. يدعم او اسوأ اب في العالم. بروك. شوف انا نقول لك حاجة، نقول لك اصبر باش نعدلوها مليح باش نتفاهموا. لا ها سينغوكو انا نهبطو نحطو هنا. والله ما افضل سيء. هذا حطو هنا يا روح معليش. باقي دوكا باش الريقلو انا نحط هانكوك سيئه. لوفي ابن عمي لوفي باقي هبطوه. باقي معليش نهبطوه بصح وخر من هانكوك هكذا مليح. شوف هذو خليهم هكذا شوف دوكا نهبطو من الممتاز، نهبطوهم شوية تحت. حبس نقول parce que كاين شخصيات يستاهلوا يكونوا اسطوريين. شوف كاين شخصيات يستاهلوا يكونوا اسطوريين. كايدو، روجر، هاك هاي مليح. خلاص لا مليح الكل. خلاص هبطوا اللحية البيضاء مليح هكذا اسطوري ما نزيدوش هنا. جيد. بروك جيد بصح خير من يوهو ماشي يوهو بعيد راح تلعب. هذا ها ما ممتاز. وين ممتاز؟ فرانكي عنده قطع فوضى. ممتاز. دوكا نحوس الجيد الممتاز نطلع هذا. نامي افضل وحده في العالم ممتاز. ايه نامي. دوكا نسيو نريقلو هنا زبالة. راكم متفق يكونوا هكذا بالترتيب. سيء بالترتيب. حبس. سيء. قول لي واش ندير. حبس. وين اللي اسوء واحد يكون منا؟ خلاص اسوء واحد راه من هكذا مليحة normal. دير سينغوكو خير من بوهانكوك. نروحو دوك للجيد. دوك حنا ما تقولوناش شخصية مليحة راك حطيتها في السيء. الله غالب بزاف شخصيات مليح سما حنا نسيو هنا في الجيد. تتفقوا بلي روبين تكون الاولى. روبين خليها. واسمه هذا الرابع. ديرو خير من تشوبر. شكون تحطها بلاصة؟ فرانكي خير من فيفي. هكذا الترتيب. دوكا الممتاز. نامي كامل متفقين باللي مليح. روح. ومن بعد عنقاء خير من صابو. ماركو خير من صابو زعما. روح يا سيدي معليش. هادو هنا تتفق يكونوا هكذا، وهنا الترتيب الفوقاني متفقين مليح. وصلنا لنهاية الفيديو، نتمنى عجبكم المقطع، ويعني اكتبونا يعني كش ما تصحيحات هكذا عندكم، واكتبوا لنا رايكم من تحت في التعليقات، وقلنا وش هو يعني الترتيب اللي راكم حابين يتبدل. والله المهم كان معكم فارس حمودة، سلام.